مرحبا جميعا. اليوم التسجيل عندنا من البيت ان شاء الله بسبب اوضاع كورونا. الله يسلم الجميع. ندخل في الموضوع مباشرة. عندنا اول عرض راح نحكيه من مشاكل التوازن، السك او الصرير او الشد على الاسنان، خاصة الواحد نايم. كثير زمان كانوا يحكوا انه هذا الموضوع سببه او المشكلة الاساسية تبعته هي شغلة نفسية، ضغط نفسي، الواحد يصير يشد على اسنانه. هذا الحكي غير صحيح نهائيا. لعدم التفسير، لعدم وجود تفسير علمي سابق عن هذا الموضوع، صاروا الأطباء يفسروا إنه شد نفسي وبعطوه إرخاء عضلات وبعطوه شغلات ريلاكسنت وبيعملوا نايت جارد وكل هاي الشغلات عشان يلغوا هذا الحكي. معرفة السبب هي نصف العلاج. إذا عرفنا ليش هذا الإشي بيصير بنعرف تماما كيف نعالج هذا الموضوع. أي اختلال في التوازن في التوازن العضلي للفك السفلي إذا ما قعد صح بيؤدي هذا، لأنه الفك السفلي مربوط مع الجمجمة بطريقة، نطلع على صورة هون واضحة جدا جدا بتفرجينا التوازن تماما، كيف عندنا توازن العضلات. هذه مثال عليها كيف الفك السفلي مرتبط مع الجمجمة. تلاحظوا انه ارتباط العضلات هي اللي بيخلي الجمجمة والفك السفلي في توازن كامل تماما بيناتهم. هذا البالانس او هذا التوازن اذا تم الاخلال فيه، ومعظم الأحيان تيجي الإخلال نتيجة عدم جلوس الفك السفلي في مكانه الصحيح، بيؤدي هذا الحكي إلى إنه الجمجمة، الفك السفلي ممكن يخلي الجمجمة تتحرك هيك أو أماما، يعني جانبيا أو أماما، أو يصير فيها تويست جانبيا. هذا الإشي بيؤدي إلى حركة الجمجمة عن الأطلس اللي هي C1 أو الفقرة الثانية، والتويست أو الحركة اللي هنا بتأثر على نهاية أو أسفل الظهر. شو بيصير البيشنت عادة أو المريض يشكو بهذه الشغلة؟ أول شغلة ممكن يقول لك في عندي طنين بالأذن، عندي مشكلة طنين بالأذن، وشة. ممكن يقول لك عندي وجع صداع بيصيبني كل أسبوع مرة أو كل يومين مرة. بقول لك بشد على أسناني وأنا نايم، بسرك، بصحى كتير تعبان، جسمي مكسر. ممكن يقول لك في عندي نمنمة بالإيدين، بحس إنه خضران أو نمنمة بإيدي. وجع دائما بظهره، ما في عنده قعده بتريحه، يعني اي قعده بده يقعد فيها كل شوي بده يتحرك، مش مرتاح نهائيا. كثير احيانا بفكر انه معه ديسك، وهو فعليا ما معه ديسك، هو عنده اختلال بالعضلات، بتوازن العضلات هاي، وهذا اللي بيؤدي ان جسمه مش مرتاح ولا شيء مرتاح. ايجاد التوازن، وهو خطا بيفكروا ناس اذا حط نايت جارد، حارس ليلي، انه هذا بيحل المشكله. هذا ما بيحل المشكله، هذا بس بيعالج الاعراض فقط، يعني بيعالج الساينز اللي هي بتصيبه، زي لما ناخذ مسكن لواحد معه التهاب، ما عالجنا الالتهاب. معالجه الموضوع بتكون بارجاع التوازن تماما للفك السفلي، بترجع الجمجمه على مكانها، بيرجع كل شيء متزن تماما. واحنا عاده بنقيس العضلات، بنشوف انه التون تبعها رجع للتوازن تماما. بتلاقي انه المريض صار يحكي يقول لك اختفت الصداع عندي تماما، اختفت كل اوجاع ظهري، انا كنت بفكر معي ديسك كله راح، بطل يشد على اسنانه نهائيا تماما، اختفى، الطنين راح، خضران الايدين كله راح، وكله بيختفي تماما. مش انه والله بيقول راح 50% ولا 70%، كله بيختفي تماما وبرجع الواحد لبالانس كامل لجسمه. اذا الاساس في الموضوع هو توازن العضلات، وكيف نحط الجسم في توازن كامل، العضلات تكون كلها مرتاحه مش مشدوده عشان نوصل للتوازن. لو هاي العضلات مش موجوده وحطينا الجمجمه على العمود الفقري، الا الجمجمه توقع على قدام. اذا اللي بيخلي لنا الجمجمه قاعده صح في مكانها الصح في توازنها وجود العضلات. لازم العضلات تكون متوازنه تماما عشان ما الانسان يشعر بهاي الاشياء اللي حكيناها.